السلام عليكم يا شباب، طلابنا حبايبنا اخواتنا، عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. بص كده يا بطل، انا عامل لك في الورشه ديت هبدا كده ان انا في وقت قليل هعلمك ازاي تكتب باراجراف. تمام؟ حتى لو انت كنت طالب ضعيف شويه في الاساسيات او كان عندك مشكله في الماده، باذنك يا رب هخليك من كلمات قليله جدا تعرف تكتب معايا باراجراف بشكل صحيح. طيب، هتبدا معانا منين يا مستر؟ هل هتعلمنا ازاي نكتب باراجراف؟ هتبدا معانا من الحروف ولا هتعلمنا نبدا نكتب جمله ولا ايه الدنيا؟ بص يا سيدي، صلي بينا على النبي. تعالى كده نشوف تفاصيل كتابه الباراجراف. تعالى كده نشوف هنكتب باراجراف ازاي. بص يا سيدي، عشان تبدا تكتب باراجراف لازم تبقى عارف الاساسيات من تحت. بمعنى، لو انا جيت قلت لك اكتب لي حرف، وده اصغر واحد عندنا في الكتابه، هتقول لي عادي سهله يا مستر، ممكن اكتب لك حرف زي ايه تو زد. طيب، لو جيت مثلا قلت لك تعالى نكتب كلمه، قلت لي ماشي سهل، زي مثلا كانت قطه، بلاي، يلعب. ايه العبط اللي انت بتقوله ده يا مستر؟ يعني انت وانا راجل في اولى او تانية ثانوي او راجل في اعدادي حاجه اسمع منك الكلام ده؟ يا عم اصبر بس عليا. لما انا جيت قلت لك تعالى نكتب حرف كتبته لي عادي، لما انا جيت قلت لك تعالى نكتب كلمه انت كتبتها برضك عادي، مفيش اي مشكله. طب بقول لك ايه، لو جيت قلت لك تعالى نكتب جمله، ها، هتكتبها ازاي؟ تقول لي عادي يا مستر، هو عادي يعني هكتبها، هرص كلام جنب بعضه عادي. يعني انت مش عارف اصلا القواعد اللي احنا ماشيين عليها في كتابه الجمله اصلا. طب يا سيدي، بص يا سيدي، عشان اكتب اي جمله لازم أنا ابقى فاهم حاجه. هو انا عندي هو انا عندي في الطبيعي كده، في العربي عندي كم نوع من انواع الجمل؟ قلت لي والله انا لحد علمي كده يا مستر عندي نوعين، جمله اسميه وجمله فعليه. قلت له تمام، في العربي يعني صح؟ قلت له يعني لو انا مثلا عايز اقول لك احمد طويل مثلا، الجمله دي اسميه ولا فعليه؟ قلت لي ثواني كده يا مستر، احمد بادئه باحمد، احمد ده فعل، ماشي، يعني دي كده جمله اسميه. شطور، تمام مظبوط. طيب، انا قلت لك ان انا عندي نوعين من الجمل، جمله اسميه جمله فعليه، ده في العربي. لكن انا عندي في الانجليزي ما فيش الكلام ده. يعني ايه؟ بقول لك ايوه، انا ما عنديش جمل اسميه، كل الجمل اللي عندي فعليه. بمعنى اصح، يعني ان انا عشان احول الجمله دي جمله اسميه عايز احولها بقى عندي في الانجليزي الجمله فعليه، تمام؟ عشان اكتبها لازم دلوقتي ان انا هحط حاجه تخلي لي الجمله ديت فعليه. طيب، احمد طويل دي جمله اسميه، هحولها ازاي؟ ما مش جايه يا مستر معايا والله. بس انا قلت لك ان انا ممكن اكتبها لك، اقول لك مثلا احمد يكون طويل. كده انت عملت ايه؟ قال لي يا مستر انا ضفت حاجه اسمها يكون، كلمه كده اسمها يكون. ما هو انا بص كده هسمعك حاجه. كلمه يكون ديك انت كنت بتسمعها من اولى ابتدائي او تانية ابتدائي كده. لا ما سمعتهاش والله يا مستر. يعني انت الميس زمان، الميس كده ما قالتلكش فيرب تو بي ده راجل مجنون سمع عياله كلهم يكون؟ قالت لي انا سمعت والله يا مستر الجمله دي في الحضانه تقريبا. اها، ده بقى فيرب تو بي. يعني انت مستر قصدك ان كلمه يكون اللي احنا بنحطها ديت بنعوض عنها بفيرب تو بي؟ قلت له اه. طب فيرب تو بي ده يا مستر عامل ازاي اصلا؟ انا كان عندي فيرب تو بي، هو ده كلمه يكون، هو اسمه ايه؟ فيرب تو بي بمعنى يكون. طيب، يبقى انا كده عندي كلمه يكون دي هو الحل السحري اللي هيخليني ان انا احول الجمل اللي عندي من اسميه لفعليه. قلت له تمام. بس انت من مستر برضه انت ما علمتنيش ازاي اكتب جمله. قلت لك اصبر يا عم اتقل عليا، ما انا جاي لك في الكلام اهو. يبقى انت كده عرفت انواع الجمل. انا بعرفك الاول يعني ايه جمله اسميه وجمله فعليه. طيب، بس انا ما عنديش حاجه اسمها، يعني انا القانون الاولاني اللي عندي لازم أنا اكون عارفه ان انا لا، يعني ان انا ما عنديش جمل اسميه خالص. طيب، قلت له يا عم تمام سهل. طيب، دلوقتي ان انا عايز اعرف بقى ايه فيرب تو بي ده، وازاي فيرب تو بي ده راجل مجنون وسمى عياله كلهم يكون. مش فاهم. قلت له بص يا سيدي، فيرب تو بي ده ليه ثلاث عيال. عنده كام عيل؟
عنده 3 عيال. اول عيل منهم اسمه ام، تاني عيل منه اسمه از، تالت عيل منه اسمه ار. يا مستر العبط اللي انت بتقوله ده عمتي. كلمة يكون عندي ليها 3 اشكال. الشكل الاولاني منها وهو از، والشكل التاني منها هو ام، والشكل التالت هو ار. طيب ايه الفرق ما بينهم؟ التلاتة اسمهم يكون. طيب بس قلت له از دي بتاعت المفرد، وعندي ام ديت بتاخد ضمير اللي هو الاي اللي هو بمعنى انا، تمام. وعندي الار ديت بتاخد حاجه اسمها ضمائر الجمع. طيب تعالى كده نشوف. يبقى انا كده عندي اس بتاخد ضمائر المفرد. الضمائر المفرد ممكن تعرف لي الضمائر؟ قلت له عينيا. بس كده قلت له ان انا عندي الضمائر كالاتي. عندي ضمير اي ده بمعنى انا. طيب حتى انت كنت بتقولها اي ام، اي ام ديت انا اكون، صح كده؟ قلت له تمام. طيب ضمائر الجمع قال لي ثواني، قال لي عندي ضمير اسمه وي، مش بتاعت الاتصالات، لا وي ديت اللي هي بمعنى احنا. طيب وعندي يو بمعنى انت، تمام. وعندي زي بمعنى هم. قلت له تمام يا سيدي. تعال نخش على ضمائر المفرد. قال لي عندي ضمير هي، وضمير شي، وضمير ات. قلت له تمام. يبقى انا كده عندي ضماير المفرد اللي هم هي وشي وات، وعندي ضماير الجمع اللي هم وي ويو وزي، وعندي الضمير اي اللي هو بمعنى انا. قلت له يا عم تمام. طيب كل ضمير من دول بياخد مقابله في التصريف. طيب يبقى انا كده عندي كل ضمير من دول بياخد واحد من دول. يعني انا عندي ضمير وي بياخد ار، والضمير يو بياخد ار، والضمير زي بياخد ار برضه، وعندي ضمير المفرد هي شي ات بياخدوا از. قلت له يا عم تمام. طيب تعالى بقى كده يا مستر عرفني ازاي اعمل جمله بقى. السنتنس، هل انا برص كلام؟ قلت له لا. قلت له الجمله اصلا ليها قواعد. يعني ايه ليها قواعد؟ يعني رقم واحد عندي لازم الجمله تبدا بالسبجكت، ده رقم واحد. يعني ايه سبجكت؟ هقول لك دلوقتي. تاني حاجه اللي هو الفيرب. طب تالت حاجه تكمله الجمله. بمعنى اصح انا عندي السبجكت ده اللي هو الاسم او الضمير، وده معناه الفاعل. معناه ايه؟ الفاعل اللي بيعمل الحاجه يعني بمعنى اصح. طيب الفاعل ده عندي ممكن يكون ليه شكلين، يا اما اسم يا اما ضمير، تمام، يا اما ناون او بروناون. قلت له تمام. طيب الفيرب عندي منه نوعين، يا اما فعل اساسي من فيرب، يا اما helping verb فعل مساعد. يبقى انا كده عندي انواع الفعل، يا اما اساسي يا اما مساعد. ايوه. يبقى انا كده عندي نوعين من الافعال، يا اما فعل اساسي يا اما فعل مساعد. طيب وتكمله الجمله، بالنسبه للتكمله، التكمله عندي ممكن تكون حاجتين او اكتر من حاجتين، يعني عادي يعني. يا اما هتكون مثلا، هديك امثله مثلا، يا اما صفه يا اما مثلا مفعول. قلت له تمام. طيب تعالى بقى كده نشوف اشكالهم دول عاملين ازاي. الفعل الاساسي مثلا زي فعل بلاي. فعل بلاي ده بالنسبه لي فعل اساسي مش فعل مساعد. طيب فعل مساعد مثلا زي مين؟ قلت له انا الافعال المساعده عندي 3 افعال. عندي verb to be، وعندي verb to do، وعندي verb to have. اكيد انت سمعت الكلام ده كله، يعني انت اكيد كده بالتقسيمه اللي انا كده، بص انا بمهد لك، انا لسه ما شرحتش حاجه، بس انا كل ده انا بمهد لك ايه الحاجات اللي لازم تكون عندك عشان تعرف تكتب مقال كويس او تعرف تكتب باراجراف كويس. قلت له ماشي. يبقى انا كده عندي
اتفقت معاك ان الجمله عندي لازم تبدا بالسبجكت الفاعل ثم بعد كده الفعل، وانواع الافعال عندي يا اما فعل لا اساسي وعندي حاجه تانية اسمها فعل مساعد. طيب ليه سموا الفعل الاساسي فعل اساسي وليه سموا الفعل المساعد فعل مساعد؟ قلت له بص يا سيدي، مش انت كان عندك نوعين من الجمل؟ قال لي اه. مش انت عندك جمل اسميه؟ اه. طب وانا بحولها للانجليزي لازم اخليها فعليه، فانا هستخدم عشان اخلي الجمل دي فعليه لازم استخدم فعل مساعد زي ما انا عملت معاك دلوقتي في المثال اللي فات. لما انا جيت قلت لك هنا احمد طويل، فانا عشان اخليها جمله فعليه هقول لك احمد يكون طويل. طب تعالى كده نكتبها. هبدا بايه؟ ها يلا. هبدا بالفاعل. فين الفاعل؟ الفاعل ده اللي هو الاسم او الضمير. طيب فين هنا الفاعل؟ احمد. طب معلش كده تعالى نكتب احمد. طيب تعالى كده نكتب، هحطها رقم واحد احمد. هحط بعد كده ايه؟ قلت لي ثواني، انت قلت لي ان انت هتحط الفعل. طب انا هنا ما عنديش فعل يا مستر عشان الجمله دي جمله اسميه، فهستخدم فعل مساعد. فعل مساعد هستخدم ايه؟ فيرب تو بي. طيب فيرب تو بي هو ده انا ضمير؟ يعني ده الاسم ده، الاسم ده هعوض عنه بايه؟ ده ضمير ايه او اسم ايه؟ قال لي احمد ده مفرد صح؟ قلت له اه. يبقى هياخد ده ام ولا از ولا ار؟ قال لي لا، قال لي هياخد از. قلت له ماشي. طيب بعد كده قال لك انت عندك طويل اللي هي صفه صح كده؟ طيب يبقى ده كده التكمله. قال لي تمام يا مستر، يبقى احنا كده عرفت ان احنا نكتب جمله بشكل صحيح. قلت له تمام. هنخش على اللي بعده. احنا وصلنا فين؟ احنا كنا بنتكلم في ايه اصلا؟ كنا بنتكلم في الحاجات دي. ان انا عندي قلت لك اركان الجمله اللي لازم تكون عارفها، وقلت لك الايه؟ الفيرب تو بي. طيب تعالى بقى كده اعرفك فيرب تو هاف وبستخدمه امتى، وفيرب تو دو وبستخدمه امتى، ومعانيهم ايه. قال لي تمام. بص يا سيدي، احنا وصلنا لحد فين؟ وصلنا لحد verb to have. verb to have عندي منه شكلين. الشكل الاولاني هو have، والشكل الثاني الفعل الثاني يعني هو has. طيب ليه عاملين منه اتنين؟ وهو ده معناه ايه؟ وده اسمه ايه اصلا؟ قلت له بص، انا في حاجه هتبقى ثابته معايا، ايه هي؟ قلت له الضماير. الضماير دي كلها لازم تبقى ثابته معايا عشان تبدا تصرف معايا الكلام ده كله. قلت له يا سيدي انا عندي الفعل الاولاني امتى هستخدم هاف وامتى هستخدم هاز. قلت له بص يا سيدي، مع المفرد يلا هنمشي كالاتي: مع المفرد ومع الجمع. فين ضمائر الجمع؟ قال لي والله يا مستر ضمائر الجمع اللي هم وي يو وزي. قلت له ماشي شاطر. طيب ضمائر المفرد ها؟ هتقول لي هي وشي وات صح كده؟ قلت له تمام. طيب في كده ضمير منهم ناقص، فانا مش عايزك ان انت تحفظهم بقى عشان في بعض الناس بتحفظ القاعده ديت تقول لك ايه، انا هحفظ ضمائر الجمع وهو محط معاهم الضمير اي. طب ما هو الضمير اي ده مش جمع، تمام؟ فانت بقى عشان ما تبصمكش انا عايزك ان انت تيجي لما تيجي تقول تيجي تتصرف هتصرفهم كده عشان فيرب تو بي نفس التقسيمه اللي انا قسمتها لك، فهنيجي نحط معاهم الضمير اي. طيب نخش بقى على معناه. هو ده معناه ايه اصلا؟ يعني انت قاعد عمال تقول لي تصرفاته وانا اصلا مش عارف انا بستخدم فيرب تو هاف ده في ايه. بص يا سيدي، لو جه فيرب تو هاف كمين فيرب فعل اساسي ده بيعبر عن الملكيه. بيعبر على ايه؟ اسمه فعل الملكيه. يعني بيعبر على اي حاجه ليها ملكيه. يعني مثلا يجي بمعنى لدي، عنده، به، يتحلى، تمام؟ كل ده بيعبر عن الملكيه. طيب ممكن يجي بمعنى تاني ممكن يجي عندي بمعنى تاني اللي هو لما يكون في فعل مساعد، بس هنا هيجي بدون معنى. هيجي ايه؟ بدون معنى. يعني مش هيبقى ليه اي معنى. يعني لو جه في قاعده، لان بعض الافعال المساعده ديت بتخش في تكوين القاعده. مثلا انت عندك مثلا البريزنت بيرفكت المضارع التام، انت عندك فيه هاف وهاز، فانت مش ما بتترجمش الفعل المساعد. حلو كلام. طيب هو بيبقى محطوط ليه؟ محطوط عشان يميز لي القاعده دي بس، لكن ما بيترجمش. طيب يا سيدي خش على الجزئيه اللي بعد كده.
عندي verb to do. verb to do انا عايزك تلخصه كالاتي. بيجي في الحاجه اللي فيها عمل، بمعنى يعمل. يعني مثلا القلم ده مثلا يعمل على ايه؟ يعمل على الكتابه. الشاشه دي مثلا تعمل على ايه؟ والله العرض المحتوى. تمام؟ اي كلمه تساوي يعمل يبقى هستخدم verb to do. هستخدم verb to do. فانت سميه كده verb يعمل. طيب ليه برضك شكلين؟ الشكل الاولاني يا اما دو زي ما هي، تمام، ويا اما does. طيب يبقى انا كده عندي دو وداز. امتى بستخدم ده وامتى بستخدم ده؟ قلت لك بص يا سيدي، يلا نرجع للضمائر تاني. عندي دو ديت بتاخد الجمع، يبقى انا عندي ضمائر الجمع. ها يلا، يو صح، ها وي، ها زي، تمام. وعندي بعدها داز المفرد، هي شي وات. طيب هنحط اي فين معاه عشان ما تنساش؟ طيب يا سيدي، بكده اكون خلصت لك الافعال المساعده. تعال نخش بقى على الجزئيه اللي بعد كده. تعال بقى كده نخش على جزئيه الادوات. انا حرفيا في كل جمله انا بشوف الحاجات دي. يعني مثلا انت ممكن في كل جمله حرفيا تلاقي الكلام ده. عندك مثلا الحرف ايه، ايه بيجي بعديها الان. عندك كلمه ذا، تمام، وهي اداه مش كلمه بس ما علينا. انت حرفيا الثلاث حاجات دول انت بتشوفهم في كل جمله. يعني انت مش بتشوفهم مثلا في جمله وجمله، لا، انت حرفيا انت ممكن تكون بتشوفهم في كل جمله بيقابلوك. هم ايه دول يا مستر اصلا، ومعانيهم ايه، وبستخدمهم في ايه؟ انا بشوفهم في كل حته يعتبر. قلت لك دول حاجه اسمها ادوات. اسمها ايه؟ ارتكلز، الادوات. بستخدمهم في ايه اصلا وايه لازمتهم؟ قلت له بص يا سيدي، تعالى كده يا عم اهو ملون لك ومروق لك على الكلام. الادوات بستخدمها في ايه الادوات؟ تعالى كده هديك مثال. مثلا الكلمه دي معناها ايه، والكلمه دي معناها ايه برضه يا مستر؟ ايه؟ انت كاتب لي نفس الكلمه، انا عارف. قلت لي دي معناها بوك ودي معناها بوك. قلت له ماشي. بص بقى يا سيدي، بص انا هعمل ايه. لو انا جيت عند بوك الاولانيه دي حطيت لك حرف الايه، ها دي معناها ايه يا مستر؟ برضه انت غيرت ايه يا مستر؟ ما هنا بوك وهنا بوك برضه نفس الفكره، انت ما عملتش حاجه. اه طيب بص يا سيدي، انا بستخدم الادوات دي بستخدمها مع الاسماء بس. ولو ما استخدمتهاش يبقى انا كده بغير معنى الكلمه يعني تماما. تمام. طيب الكلمه الاولانيه هنا اللي فيها حرف الايه دي معناها الكتاب، معناها كتاب عادي جدا يعني. طيب في الكلمه الثانيه اللي ما فيهاش حرف الايه او الاداه ايه، او ان يعني، دي معناها يحجز. معناها يا مستر، معناها يحجز. خدت بالك من الفرق؟ ان انا لما نسيت احط الا والان والحاجات اللي زي كده، انا حولت الكلمه من اسم، حولت الكلمه من اسم الفعل. انت واخد بالك انت عملت ايه؟ يعني مثلا كلمه اورنج معناها ايه؟ برتقانه. لا، هي معناها اللون البرتقاني. عشان تبقى برتقانه لازم ان انا اعملها معامله الاسم. هحط لها اللي هو ايه، الان، هتبقى ان اورنج. ده كده هتبقى برتقانه. لكن لو اورنج لوحدها هتبقى اللون البرتقاني. حلو الكلام؟ حلو الكلام. طيب امتى بقى بستخدم الكلام ده يا مستر؟ صلي بينا على النبي. خلينا اتفق معاك اتفاق الاول، انا امتى اصلا ما بحطش الاداه؟ امتى ما بستخدمش الاداه؟ قال لك ما بستخدمش الاداه، ما بستخدمش الادوات يعني في حالتين. يا اما اسم جمع، يا اما ها يا اما اسم جمع، يا اما اسم لا يعد.
حلو الكلام. مثلا اسم جمع مثلا زي كلمه الرجال مثلا، يعني كلمه الرجال دي، هي الرجال ديك اسم جمع ولا ايه الدنيا؟ هم رجال فهجمعهم تاني فين؟ هم خلاص رجال مجموعين، يبقى اسمه ايه؟ اسم جمع. طيب اسم لا يعد بقى، اسم ما بيتعدش، زي مثلا السباحه. عد لي كده السباحه، لو عرفت تجمعها لي انا هسيب لك في الكومنتات تحت كده، سيب لي يعني انت قصدي في الكومنتات اجمع لي كلمه سباحه كده، مش هتتجمع. يبقى انا كده ما بحطش اداه في الحالات اللي قدامي دي، يا اما اسم جمع يا اما اسم ما بيتعدش. هنا لا هحط اداه، هسيبها زي ما هي، وهنا مش هحط اداه برضه. طيب تعال نشوف اللي بعد كده. طب يا سيدي، انما هحط اداه امتى؟ شفت لما انا قلت لك ان الاسم الجمعي ده مثلا زي كلمه رجال مش هستخدم معاها اداه؟ لو انا بقى جيت خصصت، يعني مثلا لو جيت خصصت، تمام، لو مثلا جيت خصصت، يعني انا هنا قلت لك الرجال، يبقى انا لو جيت مثلا قلت لك الرجال المجتهدون، يبقى انا كده خصصت ولا لا؟ خصصت. قلت الرجاله المجتهده، الرجاله الشقيانه بمعنى اصح. طيب لو انا جيت خصصت هستخدم اداه، تمام، وهستخدم معاها الاداه زي. حلو الكلام. طيب لو انا عندي اسم مفرد، تمام، هستخدم برضك معاه الاداه زي. قلت له تمام. طيب لو اسم نكره، اسم نكره يعني ما فيهوش لا الف ولا لام، يبقى انا هعمل ايه هنا؟ لو اسم نكره قدامي اوبشنين، ان انا هحط له يا اما يا اما طيب امتى بقى احط وامتى احط قلت له هقول لك. انا بستخدم، بص يا سيدي، لو انا عندي طبعا انت عارف الحروف المتحركه اللي هم الاي، تمام، والاي والاي والاو واليو. لو انا لقيت اي كلمه هتبتدي الكلمه اللي هتيجي بعد الاداه بادئه باي حرف من الحروف ديت، هحط ان عشان الان تكسرها. قلت له تمام. طيب اي بقى كلمه تانية تقابلك هتحط قلت له تمام. يبقى انا كده خلصت لك جزء الادوات، وعرفتك امتى انا بستخدم وامتى بستخدم وامتى بستخدم وامتى ما بحطش اداه خالص. قال لي تمام. تعالى بقى كده نخش على الجزئيه اللي بعد كده. تعالى بقى كده يا بطل نخش على جزئيه حروف الجر. انا عندي حروف الجر، حروف الجر مش دايما ليها معنى ثابت، بمعنى ان مش كل حروف الجر ليها معنى ثابت واستخدام ثابت. انا عندي حروف الجر اغلبيه حروف الجر يعني بتبقى ليها اكتر من معنى وليها اكتر من استخدام. هل دول كل حروف الجر اللي عندي في اللغه؟ لا، بس دول اهم حروف الجر اللي انا غالبا بشوفهم في كل جمله. طيب اول حرف جر معايا عندي حرف الجر ان. طيب حرف الجر ان ده بمعنى في، لو سالت اي حد يقول لي حرف الجر ان بمعنى في. طيب بس ده في حاجه واحده، بيجي طبعا مع الشهور والمواسم، وبيجي برضه بمعنى في خلال وهكذا. طيب ليه معنى تاني؟ ليه معنى تاني بمعنى بداخل، بيجي مع الحاجات زي التاكسي او العربيه، الحاجات اللي انا ما اعرفش اتحرك فيها. يعني انا مثلا لو انا قاعد مثلا توك توك، يا عم توك توك انت بتعرف تتحرك فيه؟ لا. فهنا هيجي بمعنى بداخل مع التاكسي او العربيه. طيب خش على اللي بعده. عندي حرف الجر اون. حرف الجر اون ده بمعنى على، صح كده، وبيجي دايما مع الحاجات اللي ليها سطح. يعني مثلا بص كده الكتاب ده، ما هو الكتاب ده مثلا كده عامل زي التيبل، يعني زي الترابيزه ليها سطح. يبقى انا كده ممكن ان انا اقول استخدم كلمه على او حرف الجر على، اعوض عنه باون لو حاجه ليها سطح زي التيبل. طيب نخش على الجزئيه اللي بعد كده. طب ليه معنى تاني؟ طبعا بيجي برضك مع المواصلات، تمام، بس مع المواصلات اللي انا بقى بعرف امشي جواها، زي مثلا زي القطر، زي الباص، زي الحاجات دي. حلو الكلام. طيب في عندي حرف الجر
طبعا ده انت حافظه من زمان، ان ات بتيجي مع الساعات. تمام. طيب يبقى انا كده عندي حرف الجر ات بيجي معايا مع الساعات والدقايق. حلو الكلام. طيب عندي بقى حرف الجر باي. عندي حرف الجر باي. حرف الجر باي ده بيجي بمعنى، او يمكن تكون اول مره تسمع الكلام ده يعني. حرف الجر باي بيجي بمعنى بالوام او بالتقريب، لان احنا طبعا عندنا في الانجليزي الدقه في الزمن. يعني انت عندك الزمن الماضي، عشان تخلي اي فعل كده ترجعه لزمن ماضي تعمل ايه؟ خليه على وزن فعله، صح؟ يلعب لعبه، يذهب ذهب، الحاجات دي. لكن انا عندنا اكتر من زمن في الماضي. عندي مثلا الماضي البسيط، الماضي التام، الى اخره. طيب فانا هنا عندي الدقه في الزمن. يعني بص، هنا بيجي بمعنى بالتقريب. لو انا لو واحد بيقول لحد اجنبي يعني انا هاجي لك مثلا من كذا لكذا، فبيستخدم حرف الجر باي بمعنى بالوايم او بالتقريب. تمام. وبيجي برضك مع المواصلات بمعنى بواسطه. يعني مثلا انت لما كنت زمان كانوا يجي يسالوك بتروح يا ابني المدرسه بايه، يقول لك بواسطه الباص، صح كده؟ اي جو تو سكول باي باص، صح؟ مش دي كانت الجمله انت حافظها من ايام تانية اول؟ قال لي صح. طيب تعالى بقى كده نخش على جزء الترجمه. انا عندي جزء الترجمه ده حبه ملاحظات كده على الترجمه هتساعدك جدا في الترجمه، وهتساعدك برضو في الكتابه. تمام. يلا بينا. تعالى بقى كده نخش على جزء الترجمه. بص يا سيدي، انا هنا عندي حبه ملاحظات على الترجمه، هبدا كده ان انا اناقشهم معاك. رقم واحد، انا ما عنديش حاجه مستتره في الانجليزي خالص. يعني انا ما عنديش فاعل مستتر خالص في الانجليزي، لازم ان انا اظهره. تمام. وهعوض عنه بفيرب تو بي، والتعويض عنه بفعل يكون اللي هو فيرب تو بي يعني. عندي الافعال اللي هي الناقصه، اللي هي مثلا زي كان، كود، شال، شود، والحاجات ديت، مي، وهكذا. كل دول لازم أن يجي بعدها الفعل في المصدر. يعني الفعل يكون ساده من غير اي اضافات. قلت له تمام. عندي ان التوكيديه، تمام، ما بتترجمش. تمام. والمفعول المطلق مش بيترجم برضه. يعني مثلا مش انت بتقول عندك مثلا ان السياحه، ان الحكومه، ان الحاجات دي ما بتترجمش. تمام. طيب ان اللي ما بتترجمش يعني بتحط على طول الحاجه من غير ما تحط ان. طيب المفعول المطلق برضك ما بيترجمش. تعال نخش على اللي بعد كده. كلمه من لو جه بعدها اسم هتترجم معايا بمعنى اتس. قال لي تمام. اي حاجه ليها علاقه بالملكيه هستخدم معاها هاف. تمام. والماضي هاد هستخدم معاها فيرب تو هاف. يعني لو انت خدت بالك لما انا جيت شرحت لك فيرب تو هاف قلت لك انا بستخدمه في بمعنى يمتلك، صح كده؟ قلت لك معناه بمعنى يمتلك. قلت له تمام. وبيعبر على اي حاجه ليها علاقه بالملكيه. كلمه بي او بشكل سريع. تمام. بنضيف طبعا، بنجيب الصفه ونضيف لها ال واي في الاخر. قال لي تمام. طيب يبقى كويكلي هكذا. عندي كلمه كلما. ما الحاجات دي كلها انت بتكتبها في موضوع التعبير في العربي. ما احنا برضك واحنا بنكتب اساي او باراجراف بنستخدم الكلام ده. كلمه كلما هتترجم معايا اند. قال لي تمام. كلمه لقد هتترجم معايا هاف او هاز، هتصرفها على حسب الضمير اللي معايا. قال لي تمام. خش بقى على اللي بعد كده. عندي كلمه قد. كلمه قد ديت بتساوي حاجه اسمها ماي. يبقى انا لو عندي عايز اكتب كلمه قد والحاجات اللي زي كده هعوض عن قد بحاجه اسمها مي. قلت له يا عم تمام، بس لازما حاجه، لازما يجي بعديها الفعل في المصدر، لان هي زي ما اتفقت معاك الافعال الناقصه اللي انا قلت لك عليها فوق. طيب يا سيدي، في عندي برضك ملحوظه تاني. عندي لو جه هنا كلمه من، لو جه بعدها صفه تفضيل يعني، زي مثلا من افضل، من اخطر، وهكذا، بعمل حاجه بجيب فيرب تو بي واصرفه على حسب الضمير اللي موجود واحط بعديها كلمه one of them. قال لي تمام. تعالوا نخش على الجزئيه اللي بعد كده. طبعا دي الضماير دي لازم تبقى فاهم ان انا عندي الضماير. لو انا بتكلم ان انا عندي فيه ضماير شخصيه، عندي ضماير مفعول، صفات ملكيه، ضماير ملكيه، ضماير انعكاس، ضماير الانعكاسيه يعني عندي
طبعا دول بقى انت بتحفظهم. تمام. زي مثلا هنا، مثلا ماي هنا دي ملكيه. تمام. مي ده مفعول عاد عليا، زي مثلا لو جيت قلت لك كول. تمام. هحط بعدها مي، يبقى كده كلمني. حلو الكلام. طيب كلمة فون، لو جيت حطيت قبلها الضمير ده ماي، ماي ده بيدل معايا على ايه؟ على الملكية. طيب يبقى انا كده بتكلم بقول لك ماي فون، يبقى ده تليفوني. تمام. طيب وهكذا. تعالى بقى كده نخش على الجزئيه بتاعت الروابط، والجزئيه ديت مهمه جدا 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 جدا. الجزء ده هو اللي هيخليك تعرف تكتب موضوع كامل. انت طبعا خلاص اتعلمت ازاي تكتب جمله، اتعلمت ازاي ترتب الجمل، دي بقى اللي هتخليك تعرف تكتب موضوع. وبتستخدمها في العربي، يعني انت بتستخدم الكلام ده كله في العربي. تعالى بقى اقول لك ازاي نحول الكلام ده من عربي نحوله انجليزي. بص يا سيدي، هو مش انت عندك بتقول مثلا حتى، وقتما، عندما، سواء، منذ، لكي، اينما، بينما، بالرغم من، الكلام ده كله مش بتقوله في العربي؟ قال لي ايوه يا مستر، ده انا بقعد اهبط في موضوع التعبير قد كده في الحاجات دي. قلت له ما انا جاي بقى اشرح لك الهبد اللي انت بتهبده ده. بص يا سيدي، انا عندي كلمه و، وكلما، وكما ان، والحاجات اللي زي كده. تعالى اصغر لك الخط عشان ايه ابقى مروق عليك على الاخر. كل ده هيترجم معايا بمعنى انت. طيب عندي جدا لدرجه ان تترجم معايا سوزات. طيب تماما او مثل تترجم معايا از. مع ذلك however، حتى الان، مع ذلك yet. تمام. اما او اللي هي اما او يعني هتترجم معايا بمعنى or. لكي هتبقى سوزات. معظم الحاجات دي كلها حفظ، فاهمني؟ فانت تعمل ايه؟ تبدا ان انت تحفظ الكلام ده كله. تمام. عندك مثلا although بالرغم من، unless اللي هي بمعنى اذا او لم، وهكذا. فهتبدا ان انت تحفظ الكلام ده كله. عندي برضو عندي حاجه اسمها as بتساوي في او كا، او حيث ان، بما ان، لان، فا وكا، والحاجات اللي زي كده. صح كده؟ طيب لكن او الا، طبعا هستخدم كلمه بط. كل ده انت بتستخدمه في الكتابه، فكل ده انت لازم تكون عارفه او حافظه. تمام. عندك قبل وبعد وهكذا، كل ده لازم تكون عارفه. تمام يا سيدي، كده اكون خلصت لك كل جزئيه خاصه بالكتابه. هطبق معاك كده ان شاء الله. كده في فيديو كده هجيب لك كام موضوع كده، بناء على الحاجات دي نبدا نطبق مع بعض، نكتب شويه جمل وكام موضوع، بحيث ان انا اثبت لك الموضوع اكتر. تمام. يلا، سلام عليكم.